ريحي، شتي انا دروك راه هو الاستاذ ديالك. Ah oui، طار بابا قالك. يلا دوي معايا، وانا راه واخا ابيك غادي نولي نقريك. وانت بشوية على البنت غتقريها الدمياطي. يلا دوي معايا هادي تا هي تنقز. راه غتهرب لها الحروف. لعبتي على سكتي. ها انت المغرب دروك في جا. وراه في اسفي. لا واه في الجريفات، وراه اسفل اللي في المغرب عقلي، والمغرب كاين في القارة الافريقية. واخا. ودروك حنا باش من اللغة كندويو؟ بالهضره. لا واه بالاشارة. وباش كنهضروا؟ كنهضروا بفهمنا ماك على البنت ودي مالك. يا رب الله 16000 ريال كتمشي غا هكاك. راه كتقرا تبارك الله، العام اللي فات راه جات هي الاولى. انا راه بالي غير كيعطوا هذوك النقاط باش ترجع عندهم العام الجاي. 16000 ريال ديالك حتى هي اللي مربحاهم، حتى 16 حتى هي فلوسو، وهذوك النقاط راه هي اللي تستاهلهم وتستحقهم ديالها. واش تكون جيتي عليا انا كون ديك 16000 ريال اللي كتخسريها من شهر شهر جمعيها ليها وخليها تدير 20 عام او عطيها لها فلوس دير بها مشروع. شوف انا بغيت بنتي تخرج عام مهندسه ولا طبيبه. وبنتك راه غتخرج على عباد الله الا مشات طلعت هكا. حتى دابا راجع معاها، ما بغيتيش تراجع معاها ديها للسوايع. 16000 ريال من شهر شهر ونزيدو حتى السوايع من الفوق. ومالك تفتف عليا، لا بغيتيها تقرا غتخسر عليها الفلوس. او تسعيد خدام في البرلمان ما قاري والو، وهذه 16000 ريال وبنزيد السوايع. نوضي نوضي انت وياه، نوض قاعد.